إخوتي الأحبة والمستمعين الكرام ومشاهدي عبر يوتيوب وعبر المواقع الإلكترونية، نعقد هنا حفلة صباحية نهائية توقد فيها أنواع من النشاطات الثقافية. وقد مررنا بالنشاط الأول بالمسابقة الخطابية، وهنيئا للمشاركين في هذه الحفلة المباركة، وكم تمتعنا بخطبهم الممتعة. والآن نحن في المرحلة الثانية والحلقة الثانية نستمر متوكلين على الله تعالى إلى النهاية، وهي لعبة الأفعال. مشاهدي الكرام والضيوف الأكارم وطلبتنا الأعزة، لعبة الأفعال كما أظن أنا شخصيا ولم أقف عليه إلا في السنة الماضية، وكان نقيم له وزنا. لماذا؟ لأن الطالب الذي يريد أن يتعلم اللغة العربية ويكون فيه بارعا في الكتابة بالخطابة، حوار، نطقا، تحدثا أو في أي مجال، لا بد له من رصيد لغوي وثروة لغوية تعبيرية بيانية، ولا يتمكن من الرصيد اللغوي والتعبيري إلا خلال المشاركة والمساهمة المباشرة في مثل هذه الحفلات والنشاطات الثقافية. لعبة الأفعال من أهم عوامل تكوين الرصيد اللغوي للطلاب، ونحن رأينا هنا في الدورة الطلاب اهتموا بها اهتماما بالغا، والتزموا التزاما شديدا، وتمتعوا بها. صحيح؟ أنا أقول بارك الله فيكم ونفع بكم الأمة. مشاهدي الكرام، نبدأ مسيرتنا هذه، نتقدم إلى الأمام، ونطلب منكم الدعاء المستمر لأساتذتنا بصفة خاصة الأمين العام الأستاذ حماد الكريم الندبي حفظه الله ورعاه، وكانت له خدمات ومبادرات، والأستاذ نصير الدين القاسمي، وكان كاتبا بارعا في مجال اللغة العربية وله مزايا عديدة، والأستاذ ابن النعمة له مساهمات فعالة، والأساتذة الآخرين من المساعدين الكرام، وكانت لهم أيضا خدمات لا يستهان بها أبدا كما أظن أنا. والدورات وأمثال هذه النشاطات لن تتحقق أبدا إلا بمساعدة الأساتذة والطلاب معا. مشاهدي الكرام، نبدأ مسيرتنا هذه، وألتمس من فضيلة الأستاذ نصير الدين القاسمي أن يتقدم بفعل من الثلاثي المجرد ويبدأ مسيرته. قواعد. يعني بصراحة أنا أقول بعد 3 ثواني، 1 2، أنا أقول 1 2 3 يخرج. لا بد أن يكون المشارك مستعدا نشيطا متيقظا. أنا رأيت الطلاب الأذكياء قالوا ينظرون إلى ذاك، لا، مستعدين. وفي بعض الأحيان في عدم الاستعداد على عدم النشاط تخجلون وتخسرون. فلا بد من مراعاة أنفسكم وأنفسكم، لا تنظروا إلى هذا وإلى ذاك كيف يخطئ. استعدوا متيقظين. نبدأ، وعندما يقف الطالب يتوقف ولا يستطيع، نحن نعد 1 2 3، لم يأتي بفعل مناسب يخرج مستبشرا فرحا.
فر يفر. رمى يرمي. يبس. بصوت سال يسير. لا نعلم. ما نحى يمنح. بصوت عال. بصوت عال. جحل. ها؟ بلغ يدرك. بروما يقرم. مكث ينبت ثمر يثمر رضي يرضى. يبيس سريع سرعة. سأل يسأل. لام يلوم من يمن. نصر ينزر ركب يركب بتبت. قال يطول. لجة يلج. جماعة عرق يعرق. واحد اثنان ثلاثة. بداية. خلي المكان. قوي قوى يقين يقين نوى ينوي. نوى ينوي. يسير رزق يرزق. قال يقول لان يلين. نحى ينحي واحد نجح ينجح حمد يحمد. دل. لانا. واحد لئيمة. مس. صدق. دهيشة. شكا كفر. يقين يقين. مرة واحد. أمر يأمر. يقين. مرة. يسير. مرة. واحد. يهما. ما معنى؟ ديوانا. يقظة. يقظة. كل متيقظا. لما تغير الحضارة؟ خلي يقظة. لا أعرف. تفضل. ظل واحد اثنان ظل ثلاثة. زهر يزهر. رام يروم مر يمر. رحم يرحم غص مرة مسا. واحد صالحا. صلوحا. أنا. نداء. يسرى. هاجم يرجم. محا يمر يئس واحد يسير. مرة اثنان ثلاثة. يزول. خلي متخرج. وصل يسير. لعيمة لعيمة ما معنى؟ لعيبة من لا يمن. تأتي كلمة إلا أو من بكر يبكر. رن يد نصح. واحد. حر يفر حجز يحجز واحد. زبر. واحد اثنان ثلاثة.
زقر سأر سأر صام ماضي مع المضارع. رد إذا تقول الماضي والمضارع عاد رد دعنا يدي نقل ينقل لام يلوم مرة لاما لمح يلمح حما يحمي واحد اثنان يدي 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 بناي كرم هذا يدي واحد اثنان ثلاثة جم يين جم يين يما يما من أي باب وما معنى؟ قصد الله لا خاتم واحد اثنان جنى عيينه أقنع على الرياض جحد واحد جنى يجني يتم يتم معنى يمينه نبأ ينبأ واحد أسر يين أمر يحمي أثيرا يا أثيرا را وقضى قادم ساعة رقادة رقاضة ما معنى؟ ها؟ رقاضة راكب يركب مرة ركب من لقد ركبنا يا بني واحد خلي ركب ركض ركز ما معنى ركض؟ إذا لم تفهم المعنى وكذا يركض إلى لبنا خلي بارك الله في علمك أنت ضحك يضحك واحد اثنان كلمة يكرمه ثلاثة كلمة يكرمه أمرك دفع يد رفع يدفع دفعا عفا يعفو معفا وضع يدع عاو يعاو رسيب يرسب ها؟ رسب يرسب بل يبل لطم يلتم منع يمنع عاق يعوق واحد قاس يقيس سميع يسمع عرف يعرف قز يقز قليقة يقلق قاد يقود دل يدل يعني مرة دل داس يدي ده حسي واحد ناس يديس داس يدوس صحيح يسهر إيه لا تفتحوا عليه راق يروق قال يقلي يقال يقل يقال يقل قد مرة واحد يسر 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 مرة ميسرة مرة يسر يسرا يسر ميسرة رشودا دور
دار يدور رام يروم مد يمد دن يدن دن يدن دنا يدل ما معناه؟ دام يدوم لا ما يلوم. دام يدوم مدح يمدح حكى يحكي يناع يينع مرة اثنان يسر ثلاثة يئس ييأس يئس مرة ثلاثة ونحن كفرس أنا لا أدري واحد يوم اثنان يلا ما معنى ثلاثة يلي يلا ملنا ولا يقوم يقوم ببر زميئة زميئة لازم توقيات سما زمان أخذ يأخذ واحد ذاق يذوق قهر يقهر رهق يرهق قهر يقهر واحد طفى طفى يكفو اثنان طفى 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 يكفو أكل يأكل ودع يدع أمر يأمر واحد أمر يأمر أمر بالهمزة أمر يأمر رد يرد رد يرد مرة واحد. اثنان رزمي روى يرمي دوائر مرة واحد اثنان ثلاثة مرة راح يرد راح يروح حل يحل يد يقولون هؤلاء روائر بما مر ما مرة روائر بمرة يقول روائر بما مر لا ما مرة أستاذ. يبيس صار يسير رط يرط يرق القلاء طاقة يطوق طاقة يطوق واحد طرد يطرد اثنان ثلاثة رقة خلي قد خلي قاس قمر يقمر قمر يقمر مرة أمر عمر يقيل قيلولة لصق يلصق لصق يلصق واحد قام يقوم مدح يمن مرة واحد من يمن واحد اثنان مساء يمسي مساء يمسي ما معناه؟ أمسى يمسي شمسا. مس يمس واحد مد يمد مدد واحد اثنان مدر يمد سحب بارك الله فيك ما جاء يموت صحيح سرعة جار يجور جار يجور
رن يرن ربا يربو وجد يجد دانا يدون دنا يدني دنا يدني أنا يدين مضى هذا بقي وهب يهب بث يبث سج يسج فلج يفلج فلج يفلج جهر يجهر واحد اثنان راح يروح روى أيضا قد مضى من قبل. أنت جحدت ولذلك أنت رسمت الشيء. أنا سمعت بأذني روى مضى. راح يروح أنت أبصرت فجيك ثم عاب يعيب بان يبين نصح ينصح مرات نزج ينزج جحيم يجحم ما معنى واحد اثنان جرز يجرز ما معنى جزر يجزر جزارة ندري نحن والحمد لله ركل ركن لبى ما معنى لبى مضارع لبى يلبي واحد لكم لكما لكما ما معنى Sama sama. مزى يمزي يسير يسير ما معنى يقول لك ارتفع واحد عد يعد دام يدوم واحد اثنان دار يدور دوران مرة ثلاثة يلا خلي دبر يدبر دبر يدبر برز يبرز زاغ يزيغ زاغ يزيغ غاب يغيب بر يبر ما معنى إحسان करना إحسان करना كان يرد قالوا صحيح لمس زار يزور الآن زار أم زار لا زأر زئير زار زؤور كل زار زار أيضا مضى واحد زجة زجة صحيح جادة دهيشة حجارة رفاء يرفو وما قيمك بالقاف قال يقلي مرة واحد اثنان قرأ بالهمس أدى يودي واحد من المجرد اثنان أسيما يا سمو واحد ما أنا يمينه ما أنا يمينه ما أنا يمينه جبنا في المقامات مقامات نذير عند دا يا واحد اثنان يبارو يبارو ما شاء الله فايز نعم والحمد لله. الآن نحن فرغنا
من المسابقات المسابقة الخطابية وبعد مسابقة لعبة الأفعال. هذا جزء من أجزاء المسابقات المتعددة يمكن أن نتمرن حسب ذلك في مسابقة لعبة الأسماء وفي مسابقة الأبيات وما إلى ذلك من الأشياء. فهذه الأشياء تساعدنا وتفيدنا في التكلم باللغة العربية والحصول على البراعة في اللغة العربية. ونشكر الله تبارك وتعالى على أنه وفقنا بهذه الأشياء النافعة في مجال اللغة العربية، وما توفيقنا إلا بالله، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.